السلام عليكم، اش اخباركم؟ كلشي بخير؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم في احسن الظروف واحسن الاحوال. هذا الصباح مازال الوقت، غادي نطرفوا شوية الدار البنات، نمسحوا شوية الغبرة. راكم عارفين حنايا كازا والمعاناة ديالنا مع الغبرة. انايا غادي نمسح شوية الغبرة، نسوس التليمطيط ديالي. وهذا النهار هذا كيكون نهار مميز، نهار الجمعة البنات، كنديروا شوية كنعطروا الدار ديالنا باش ما بغينا، كل واحد والرائحه اللي كتعجبو. انا كتعجبني ريحه العود بزاف البنات، كناخذ كل مرة كناخذ شكيل. حتى هذا غزال البنات، هذا خداتو بنتي عود الخنجر، حتى هو زوين البنات. من بعد ما كنطرفوا الدويره ديالنا من طبيعة الحال، صافي كندخلوا للكوزينه، كنسبق اول حاجة هو الغدا البنات. هنا غادي نشرمل شوية ديال الدجاج، غادي ندير شوية ديال الكسكسو البنات غير بالدجاج وبالتفايه، غنديرو غير خفيف ماشي بالخضره كاملة، غنديرو غير مع الحماص وخيزو والقريعه الحمراء غادي نعسلها. وغادي نشارك معكم غديوتي والطريقة اللي كندير البنات للكسكسو ديال التفايه بالدجاج. هنايا عندي نص دجاجه درت ليها التوابل ديالها كاملة، درت البزار، درت سكنجبير، خرقوم بلدي، درت قزبور حبوب ومليحه وواحد العويد ديال القرفه، وكناخد دويمه ديال الزعفران. الا ما كانش الزعفران الحر كنديروه مع شوية ديال الماء وكنخويه، وما كانش كنديرو غير ديك الدويمه ديال الزعفران الحر. وصدقوني يا البنات حتى الدجاج ديال الكسكسو هكايا بالتفايه مني كترقدوه بهاد الطريقة ولو غير نص ساعة البنات، والله العظيم واحد اللذة كتكون فيه ما نقولش لكم. راكم عارفين الحاجة مني كترقد لا لحم لا دجاج كيزيد يلذاذ البنات. هنا رانا رقدتو، غادي نزيد عليه حتى الحمص راه جبتو من ال congélateur حتى هو يا غادي نرقدو. ها هو البنات، حيت كان عندي انا دائما كنخليه حتى كيرطاب وكنصفيه من بعد من طبيعة الحال ما كيتنقى وهذا، وكنخليه في congélateur فوق ما كنحتاجو للحريره ولا الكرعين ولا هكايا كنجبدو. هنايا راه درت واحد الكويس ديال الماء وشلطت البصله على داك الدجاج، غادي نخليه يتقلى، ونزيد واحد المعلقة ديال السمن كبيرة والزيت من طبيعة الحال. الزيت عينكم ميزانكم البنات، هذا مخلطه، انا درت هذا زيت المائدة والزيت البلدية. هنا صافي راه تقلات البرمة ديالي. وهنا الكسكسو كنغسلو البنات، كناخذ انا كسكسو رقيق اما تريه ولا كسكسو داري، كنغسلو كنحلو بشوية ديال الزيت. هنايا راه لحت خيزو، لحقاش خيزو هو شوية كيدي الطياب، وغادي نديرو كسكسو ديالنا يفور. صافي راه فار الفوره الاولى مزيانه البنات. هنا رانا رشيت وعاود بالماء وشوية ديال الزيت. المهم كسكسو راكم عارفين الطريقة ديالو. هنايا البصله كنقطعوها على هذا الشكل هذا وكنخليوها حتى كطيح. هنايا راه القريعه ديالي راه هي مغسوله منقيه، والزبيب درتو في الماء حتى هو باش يطلق داكشي ديالو. من بعد البنات البصله ديالنا طاحت شوية، غادي نديرو غنخويو عليها الزبيب من بعد ما غسلنا من طبيعة الحال. غادي ندير واحد المعلقة صغيرة ديال القرفه، نديرو شوية ديال الملحة، غنديرو شوية ديال البزار، واحد راس معلقه ديال البزار البنات، شوية ديال السكنجبير، خرقوم بلدي، معلقه ديال الزبدة، وغنزيدو شوية ديال الزيت الرومية. هنا غادي ندير واحد 3 المعالق ديال السكر سنيده، ولكن البنات الحلاوة نتوما على حسب الذوق ديالكم، اولا ديروا العسل، عوضوا السنيده بالعسل، والحلاوه نتوما تحكموا فيها. صافي، وغادي نبقى مقابلها حتى غادي ان شاء الله تعلك لينا مزيان ونتلاقى. داكشي اللي درتو في البصله هو اللي درت في القريعه البنات. درت واحد المعلقة تقريبا ديال الزبدة، درت بزار، سكنجبير، مليحة، سكر سنيده، والقرفه كنديروها شوية بزايد، كندير واحد المعلقة صغيرة عامرة. صافي غادي نغطي عليها وغادي نخليها طيب على خاطر. صافي البنات التفايه ديالي ها نتوما راه وجدات، نشفات وتعلكات. شوفوا اللوين ديالها كيفاش دايرة، معسله البنات. صافي غادي نطفي عليها ونشوفوا القرعة. حتى القريعه البنات ها نتوما شوفوا حتى هي راها طابت ونشفات. انا ما كنسلقهاش البنات، كاين اللي كيسلقها، كاين اللي كيديرها، كاين اللي هادشي اللي كتشوفوا فيها البنات بحال الدغميره راه شي طريفات هما اللي كنت قطعتهم شوية صغار، هما اللي طلقوها هكايا. قلت لكم كاين اللي كيسلقها، كاين اللي كيبخرها عاد كيعسلها. انا هاكا البنات لانه دغيا كطيب هكا كندير ليها وكتبقى يبقاو الفوائد ديالها فيها. صافي غادي نطفي عليها حتى هي راه طابت البنات. طولت عليكم الفيديو البنات. هنا صافي غادي نهبطها بهذه ديال la purée، وغادي نرجع معكم باش نسقيو الكسيكسو ديالنا. صافي البنات التفايه ديالي راه هي وجدات. شوفوا على لوين، راه الكاميرا ما عطيهاش حقها، جات معلكه البنات. هانتوما صافي راه نشفات، غادي نطفي عليها وغنشوفوا القرعة حتى هي. والقصريه ديالنا البنات ها هي ميني قصريه، ماشي قصريه كاملة. شوفوا تفايه تبارك الله كيفاش جات معسله البنات. غير هي حاجة وحده راني حطيته باش ما ننساش البنات، ماء الزهر زدتو هو وشوية ديال المسكه الحرة مني كنت كنعسل. صافي فاش صوبت القريعه ديالي معستها بهذيك ديال la purée البنات، ولا تمعسوها غير بال fourchette. كنزيدو شوية ديال الماء ديال الزهر، واحد 2 معالق كبار، وكنزيدو شوية ديال المسكه الحرة باش كتجينا معسله ولذيذه البنات. هذا هو غدانا. جمعه طيبة مباركة ان شاء الله علينا وعليكم. ما عرفتش بالضبط امتى غادي نحط هذا الفيديو هذا. نتمنى نلقاكم في الفيديو الماجي وانتم في اتم الصحة. ما تنساونيش ب les likes وبالتعاليق ديالكم الجميلة. خليت لكم الراحة وبسلامه عليكم.